مي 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 مي. حبا عبد الفتاح. وانا عثمان. اليوم نعمل تحدي جديد هو الشيبس، واخر واحد بيطلع له هاي هو رح ياكل شطة مع شطة صوص حار. يلا يلا اليوم دورك يا عبدو، بدنا والله اليوم لخليك تاكل صوص حار. طبعا. لا. يا سلام. يا سلام. كويسة هالكمية؟ كويسة جدا. يلا حجرة قص هيدا. يلا. حجرة ورقة قص. لا ما دايما انت هيك، لا ما بصير. يلا بسم الله. أربعة. أربعة، يلا. واحد. إيه. اثنين. ثلاثة. أربعة. أربعة. يلا يلا يلا. واحد. يا سلام، شايف أنا سريع مالي مثلك. كل هدول معه. ستة. ستة، يلا. خمسة. إيه نستنى لسه الخمسة ما خلصوا. ستة. أنا متأخر. أربعة. خمسة. ستة. خمسة. أربعة. خمسة. أوه، ضلوا خمسة. واحد، اثنين، ثلاثة، أربعة. بعدين كنت لا بدي أكلها بالأول بعدين آكل الشطة. كله. بدي أكلها بعدين آكل لي. سامحني فيها، سامحني. خلاص أنا خسرت، بعترف، أنا بعترف له بالخسارة. يلا كويس. يلا هلا إذا أكلتها يحطوا لنا متابعة و like واشتراك، لازم نوصل لمليون مشترك. و share. تعليق. لا لا بلا، لا بدي أموت بدي أكلها. المهم كده. بارك فيك يا عبدو. مي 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 مي. باك باك.